المترو طلب العروض يحاولوه بعد غدوه. المترو باش نبعثوا طلب عروض في اقتناء 30 عربه طول 45 جديده، وقاعدين نخدموا على انواع اخرى نتاع مترو. ان شاء الله بحول الله اذا كان ثم حاجة نقول لكم عليها في الابان. نعطيكم des exemples. الاقتناءات الجديدة اللي هما 300 حافلة لل Transtû، هما توا على ظهر البحر، يخلطوا في اخر الشهر ولا début juin، ال lot الاولاني وال lot الثاني والثالث. هذا اللي قلت لكم باش نتقابلوا في سبتمبر، خاطر نعرفوا مليح ال marché هذا كان خدمناه في تونس يحب لك باش تاخذها 300 حافلة على 5 سنين ولا 6 سنين، خاطر capacité de production، rien que ça. من بعد ال 418 الاخرين، وهذا ب consigne مع عند السيد الرئيس، قلنا الجهات 418 Transtû، هات نشوفوا كيفاش نعملوا ventilation. خذينا منهم 300 للجهات وللشركه الوطنية اللي هي زادت تمر بصعوبة كما الشركات الكل. وهذا اللي قلتوه انتم، وال connexion مع الولايات ولا النقص et cetera. donc فيهم 40 حافلة confort للشركة الوطنية وال 260 حافلة مزدوجه، واللي فيهم ممكن زيادة ب 20% ممكن، خاطر ال marché il est concrétisé، ال marché راهو il est concrétisé وتصحح، وغدوه باش يتقابلوا الشركات الوطنية باش يصحوا les contrats.